لا هنا هنا كان هنا زمان. انت عايز تروح فين؟ اصبرنا بقى، خلي بالك مش الشبك. اهدي بقى، هي انت الاطفال. اهدي اهدي بس صغنن. ماما بيلعب معاكوا ايه؟ بص اللي جاب الشبشب ده. انت عايز تلحس اي حد يوصله؟ ايه ايه ده جوبا خرش على السعادة يا خرش على السعادة. يا بابا يا عم اهدى شوية. يا ماما يا ماما يا ماما يا ماما